السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. ايه ده؟ هذه روايات الشيخ سبير كما طلبت. الشيخ سبير؟ قصدك روايات شكسبير؟ نعم. طب يا سيدي متشكرين. ايه ده؟ دول بالعربي. اي نعم. هو ايه اللي اي نعم؟ شكسبير كان روائي انجليزي. أنا أعلم هذا. يا عم لما أنت تعلم يبقى إزاي دي روايات شكسبير؟ هي رواياته وبقلمه. يا عم أنت عايز تشلني؟ أنت تعلم إن شكسبير روائي إنجليزي وما بيكتبش بالعربي، ومع ذلك جايب لي كتب بالعربي وبتقول لي إن هي رواياته وبقلمه. طب أنا أقول لك إيه دلوقتي؟ أنت عايز تشلني؟ وانا صغير كان في ظاهره بتحصل في عيد الاضحى كانت بتلخبطني قوي، ما كنتش قادر افهم هي بتحصل ازاي كده. الظاهره دي باختصار هي ان احنا كنا الى حد ما عايشين في منطقه شعبيه شويه، كتير من الناس المقتدره في الحته عندنا ومن ضمنهم اصحاب العماره اللي كنا ساكنين فيها كانوا يجوا بكام اسبوع كده قبل عيد الاضحى، واللي يجيب خروف يربيه تحت العمارة، واللي يجيب بقرة يربيها في حوش البيت، يأكلوها ويعلفوها كويس لمدة كام يوم، أسبوع أسبوعين، علشان لما يجي العيد يذبحوها ويوزعوا لحمها على الغلابة في الحتة. مش دي الظاهرة لسه، أنا جاي لك في الكلام أهو. اللي كان هيجنني يا مؤمن هم الأطفال اللي كانوا من سني في الوقت دوت، ولاد الحتة المسلمين. لما كنا ننزل نلعب تحت العمارة كانوا يقعدوا يلعبوا مع الخروف اللي تحت، يأكلوه ويتنططوا حواليه ويلعبوا معاه كأنه الكلب الأليف بتاع العيلة. تحس ان الخروف ده بقى هو البيت بتاعهم، بقى عامل زي القطة او الكلب اللي بنربيهم في البيت كده، ويبقوا فرحانين قوي بيه. يجي بقى يوم العيد ويجي الجزار علشان يذبح خروف الضحية، فتلاقي مشهد في منتهى الغرابة. العيال الصغيرة دي واللي كانت لسه بتلعب مع الخروف امبارح وكانت فرحانة قوي بيه، هي نفس العيال اللي واقفة بتهلل وتهيص والجزار بيذبح الخروف في مشهد بائس ودموي. والعيال بتتنطط في بركة الدم وتلطخ ايديها بالدم وتمشي تعمل خمسة وخميسة على الحيطان وجنب بيبان الشقق. لو حضرتك مش مستغرب المشهد اللي انا بحكيهولك دوت فاعذرني القول، يعني انت كده فيك حاجة غلط. انا كطفل ساعتها كنت هتجنن من انفصام الشخصية العجيب اللي في العيال اللي حواليا. يا ولاد المجنونة، مش ده نفس الخروف اللي كنتوا لسه بتحبوه وبتلعبوه امبارح والنهاردة بتهللوا وتهيصوا لما اندبح وبتلعبوا في الدم بتاعه؟ مشهد يوريك فعلا حالة الفصام اللي فيها الشخص المؤمن بدون أي إعمال للعقل، ويوريك هذا التناقض النفسي العجيب الذي لا يثير ثائرة في عقولهم ولا يحرك مشاعر ولا يقلب أفكار في أدمغتهم. هو إزاي كده؟ إزاي تعمل الحاجة وعكسها من غير ما عقلك يسائل ده؟ إزاي تؤمن بالشيء وعكسه في ذات الوقت؟ وده هيسلمنا لموضوع الحلقة، حينما يتعارض الكتاب أو يتناقض مع صفات كاتبه. ازاي انت دلوقتي مؤمن ان القرآن ده كتاب الله، صح؟ جميل. ومؤمن برضو ان الله من صفاته ان هو علام الغيوب وكلي المعرفة، صح؟ عظيم. خليك معايا بقى وركز. تعال نشوف القرآن وكلامه هل يتناقض او يتعارض مع كون الله كلي المعرفة وعلام الغيوب ولا لا. في سورة البقرة الآية 106 بتقول: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. وعلشان ما يطلع لناش الداعية المدلس إياه ويقول إن أنا بحط التاتش بتاعي، تعال نشوف تفاسير علماء المسلمين في هذه الآية. تفسير ابن كثير في قوله ما ننسخ من آية معناه ما نبدل من آية أو ما نمحي من آية. نأتي بخير منها معناها، والتفسير ما زال لابن كثير، خير لكم في المنفعة وأرفق بكم. وقال السدي نأتي بخير من الذي نسخناه أو مثل الذي تركناه. وفي تفسير القرطبي يقول بتفسير هذه الآية الإبطال والإزالة، فمنها إبطال الشيء وزواله وإقامة آخر مقامه، ومنها إزالة الشيء بدون أن يقوم آخر مقامه. ويجمع شيوخ المسلمين على أن النسخ 3 مدارس، فمنها ما ينسخ الآية حكما وتلاوة، ومنها ما ينسخ الحكم فقط ويبقي التلاوة، ومنها ما يبقي الحكم وينسخ التلاوة. ده مش كلامي، ده كلام شيوخ زي الشيخ محمد حسان والشيخ محمد متولي الشعراوي وغيرهم، وهتلاقيني حاطط رابط ليهم في هذا الصدد تحت الفيديو.
فنجد مثلا أن الخمر لم يكن محرما وكان مباحا في أول الإسلام، ثم نسخ الحكم في مرحلة تالية وأصبحت محرمة فيما بعد. وفي مثال آخر نجد أن الله نسخ آيتين من سورة النساء، الآية 15 و16: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن، إلى قوله فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله توابا رحيما. الآيتين دول اتنسخوا بالآية 2 من سورة النور اللي بيقول فيها الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله، إلى قوله وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الله، إيه اللي حصل لإعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما؟ هو ربنا بيغير رأيه؟ قال لك آية سورة النور نسخت آية سورة النساء. مين اللي قال لك؟ علشان ما تقولش إن أنا بجيب كلام من عندي. ادي صورة من موقع مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف، فيه جدول للآيات المنسوخة والناسخة وعلماء المسلمين القائلون بالنسخ. في الآية دي تحديدا النحاس، مكي بن أبي طالب، ابن الجوزي، السيوطي، الزرقاني، مصطفى زيد، كلهم قائلون بالنسخ. كلهم أجمعوا إن آية سورة النور نسخت سورة النساء، كلهم مع حكم 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. انسى خالص بقى إن الله توابا رحيما اللي في سورة النساء. الآية دي نسخت دي، وده ولا كلامي ولا التاتش بتاعي، أنا ما جبتش غير تفسير ابن كثير والقرطبي وعلماء المسلمين اللي قالوا، ما حطيتش أي تاتش من عندي. وقيس على كده نصوص ونصوص وأحكام وأحكام ربنا ينزلها، وبعد كده بشكل أو بآخر يرجع في كلامه ويغير الحكم إلى حكم آخر. هتطلع بقى وتقول لي ما أصل ده رحمة بالعالمين ورأفة بالخلق. احنا هنا مش بنبحث في الأسباب ولا بنسائل الله سبحانه وتعالى. السؤال المطروح ما هواش ليه ربنا يعمل كده، أو ليه الله ممكن ينسخ آياته ويغير أحكامه، هذا إن فعل، عشان نبقى واضحين بس. السؤال المطروح يسبق هذا السؤال، يسبق سؤال ليه ربنا بيعمل كده. السؤال المطروح هو فعلا ربنا عمل كده ولا لا؟ هو فعلا ربنا نسخ آياته أم أنه لم يفعل من الأساس؟ زي ما قلت في السكتش في بداية الفيديو، ما هو إن كان الكاتب إنجليزيا والرواية عربية، فإما أنه لم يكتب هذه الروايات العربية أو أنه لم يكن إنجليزيا حقا من الأساس. إن اختلف الكتاب مع صفات كاتبه، فإما أن الكتاب ليس منه أو أن الكاتب ناقص الصفات وغير كامل، وحاشا لله أن يكون غير كامل أو به نقص أو غير كلية. دلوقتي اللي أنت محتاج تفهمه إن ربنا أو الله مش زي البشر، ما بيقولش الحاجة ويرجع يغيرها. الله لا يضع حكما ويرجع يخففه أو يزيده. ليه؟ أو إيش عرفك أنت يا آدم؟ خليني أقول لك. دلوقتي تخيل معايا أنا وأنت وغيرنا مجموعة من الناس عايشين في قرية سوا. جه في يوم من الأيام عمدة القرية قرر يشبرقنا، قرر إنه يعزم أهل القرية كلها على وليمة، هيذبح كام عجل ويطعم القرية كلها، وعزم القرية كلها على الوليمة دي الشهر الجاي. جت القرية بعدها بأسبوعين كده ضربها مرض أو وباء خلى أهل القرية كلهم مرضى وراقدي الفراش لعدة أسابيع. فالعمدة من رقة قلبه وحسن أخلاقه قرر إن هو يأجل الوليمة لكمان شهرين كده لحد ما الكل يخف ويتعافى. تصرف نبيل، كتر ألف خيره. رأفة بحال أهل قريته قرر إن هو يأجل الوليمة لميعاد تاني غير الميعاد الأولاني اللي هو نفسه حدده. لضعف وهزال الناس غير ميعاد الوليمة، بس ده لأن العمدة بشر زيي وزيك، ما يعرفش الغيب، ما كانش يعرف إن أهل القرية هيمرضوا، فاضطر إن هو يغير حكمه الأول ويغير الميعاد اللي هو حدده. دلوقتي تفتكر لو إن العمدة كان بيعرف الغيب أو بيقرأ الطالع وكان عارف مسبقا إن أهل القرية هيعيوا وهيمرضوا، تفتكر كان هيحدد ميعاد الوليمة من الأول كمان شهر؟ ولا نظرا لمعرفته المسبقة، لو فرضنا جدلا إن هو عنده معرفة بالغيب، كان هيحدد ميعاد الوليمة من الأول كمان شهرين، على أساس إن هو عارف إن الناس هتعيا وهتمرض، فهيعمل لهم الوليمة لما يصحوا ويتعافوا كمان شهرين. كونه قرر إن هو يعملها كمان شهر، ثم حدث ما لم يعلم، فرجع نسخ القرار الأول بقرار تاني وميعاد جديد. فده يوريك انه بشري قاصر وناقص معرفة. ربنا مش كده، الله كلي المعرفة وعلام الغيوب، او على الاقل انت مؤمن بكده. ما ينفعش بقى تبرر تصرفاته على ان هو بشري قاصر وناقص معرفة، ما ينفعش تؤمن بالحاجة وعكسها. ما ينفعش يكون ربنا علام الغيوب وكلي المعرفة وفي نفس الوقت ينزل احكام ويرجع يغير احكامه باحكام اخرى. ربنا ما ينفعش يحدد ميعاد ويغيره، ينزل امر ويبدله، يقر حكم وينسخه بحكم آخر.
ما ينفعش يحدد شيء وبعدين يفاجأ ان هذا الشيء تقيل على البشر فيرجع يغير حكمه حسب المعرفة الجديدة وينزل لهم آية جديدة تنسخ الحكم السابق، زي ما في سورة الأنفال آية 66 قوله الآن خفف الله عنكم. ليه؟ هو ما كانش عارف من الأول؟ أو آية لا يكلف الله نفسا إلا وسعها عشان تنسخ وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. شوف تفسير ابن كثير بيقول ايه في الآية دي من صحيح مسلم عن أبي هريرة أنه قال لما نزلت على رسول الله اللي هي الآية دي لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير، اشتد ذلك على أصحاب رسول الله فأتوا رسول الله ثم جثوا على الركب وقالوا يا رسول الله كلفنا من الأعمال ما نطيق الصلاة والصيام والجهاد والصدقة وقد أنزل عليك هذه الآية ولا نطيقها. فقال رسول الله أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا؟ بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما أقر بها القوم وذلت بها ألسنتهم أنزل الله في إثرها آية تانية آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما فعلوا ذلك نسخها الله، نزل آية وبعدين فلما فعلوا ذلك نسخها الله فأنزل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا إلى آخره. أنت كده خليت ربنا زي البشر، زي عمدة القرية بالظبط. هو ربنا ما كانش عارف من الأول إن ده فوق طاقتهم عشان يتذللوا ويشتكوا؟ فبعدين ربنا ينزل آية تانية عشان تنسخ الآية الأولى ويقول لهم خلاص معلش عفوت عنكم مش هكلفكم بأكتر من اللي تقدروا عليه خلاص. الله، ما هو عارف من الأول مقدورهم واستطاعتهم، وعارف إن أهل الكتابين في الأول ما استحملوش الطلبات التقيلة حسب زعم الرواية أو الحديث. خلاص هتنزل المرة دي. ده في رأيي تشويه وتسخيف لسورة الخالق، لأن يا سادة وببساطة لو أن الله كلي المعرفة لما احتاج أن ينزل أحكام وآيات لينسخها بآيات وأحكام أخرى، وكأن النزول الأول قد أضاف معرفة جديدة لله حتى ينزل النزول الثاني ناسخا للأول. فمتى آمنت أن الله كلي المعرفة وعلاما للغيوب ثم أمسكت بكتاب فيه الكاتب ينسخ ما يقول ويغيره ويزداد معرفة بخلقته فينزل كلاما يغير ما سبقه، فاعلم أن هذا الكتاب ليس من كلي المعرفة وليس من علام الغيوب، ولعل الكتاب المزعوم ليس من عند الله كما يزعم.